l'onduleur triphasé. L'onduleur triphasé كنستعملوه pour varier la vitesse d'un moteur asynchrone triphasé. On utilise un onduleur autonome à fréquence variable. يعني باش نفاريو حنا واحد لا فيتاس ديال واحد الموتور اسانكرون تريفازي كنستعملو واحد لونديلور اوتونوم ا فريكونس فاريابل، يعني كنستعملو واحد لونديلور اللي يمكن نتحكمو في لا فريكونس ديالو، يعني الفريكونس فاريابل. داكور. اون تروف دو تيب: l'onduleur autonome à source de tension et l'onduleur de modulation de largeur d'impulsion MLE. يعني عندنا دو تيب ديال لي زونديلور، يعني اوتونوم à source de tension، عندنا لونديلور ا موديلاسيون دو لارجور دامبيسيون بطبيعه الحال ام ال اي. بطبيعه الحال غنشوفوهم بجوج. داكور. غادي نبداو بلونديلور اوتونوم ا سورس دو tension. Ce variateur de vitesse est constitué d'un redresseur triphasé à thyristor complètement commandé suivi d'un filtre de tension, inductance et condensateur et d'un onduleur autonome à thyristor, un transistor ou un IGBT. D'accord. عندنا un variateur de vitesse كيتكون من redresseur triphasé, un transistor complètement commandé او لا athyristor complètement commandé، يعني كنسميو واحد الريدريسور فيه لي تيريستور كلشي، يعني لي تيريستور سو سون دي تيريستور اللي هما commandé. d'accord. suivi d'un filtre de tension, inductance au condensateur، يعني كتابعوا واحد الفلتر، يعني هذا الفلتر هذا يقدر يكون دو طونسيون، يقدر يكون انديكتونس او لا كوندنساتور. اذا اونديلور اوتونوم كيتكون كذلك من واحد لونديلور اوتونوم ا تيريستور، ان ترانزستور اي ان اي جي بي تي. اذا هذا الفارياتور دو فيتاس كيتكون من 3 بارتي. كيتكون من رودريسور اللي هو كيتكون مناش هذا الريدريسمون كيتكون من لي تيريستور، يعني تيريستور كاملين، يعني سو سون دو رودريسور اللي هو كوموندي. كتكون واحد السيركوي انترميديير اللي هي كتكون من الفلتر او لابسوربور، وكتكون كذلك من 3 بارتي. تخوازيام بارتي اللي هي لونديلور، اللي هو لونديلور. هاد لونديلور كيتكون بطبيعه الحال من لي ديود اون باراليل مع مجموعه ديال لي ترانزستور يو جي بي تي. نقدروا نلقاو ترانزستور يو جي بي تي، نقدروا نلقاو كذلك لي تيريستور، يعني في غالب الاحيان كنخدموا باش بلي ترانزستور يو جي بي تي. غنتكلموا دابا على الترانزستور يو جي بي تي. داكوغ. الدور ديال هذا الريدريسمون اش كيدير؟ كيحول لينا من واحد طونسيون التيرناتيف اللي هو تريفازي التيرناتيف لواحد طونسيون اللي هو كونتيني. داكوغ. وهاد الدور ديال هذا الفلتراج، يعني الفلتراج دو طونسيون، كينقص لينا داك الغونفلومون دو طونسيون. غونفلومون هو داك لونديلاسيون دو طونسيون. كذلك كنستعملوا لابسوربور، يعني غنشوفوا الدور ديال لابسوربور بعدا، نرجعوا نشوفوا بعدا لونديلور. اشنا هو الدور ديال لونديلور؟ كيحولنا من الطونسيون كونتيني لطونسيون التيرناتيف، ولكن الطونسيون التيرناتيف لاش افريكونس فاريابل. اشنا هو الدور ديال هذا ابسوربور؟ يعني دابا منين كيكون في هذا السونس هذا، منين كنكونوا حنا في هذا السونس هذا، داكوغ، منين كنكونوا في هذا السونس هاد لونديلور اش كيدير؟ كيحول لينا من واحد طونسيون كونتيني طونسيون التيرناتيف. ولكن في السونس انفيرس، يعني بما ان هنا عندنا دي ديود، داكوغ، يعني كيولي هذا ما عندهمش حتى دور. هذا لي زانتيريبتور ستاتيك ما عندهم حتى دور. اللي كيخدم لينا دابا في هذه الحاله فاش كنكونوا في هذا السونس هذا، يعني فاش نخدموا هنا في هذا السونس هذا، ملي نقطعوا هذا الكورون اللي هو كونتيني تنخدموا في هذا السونس، اش كيدير هذا؟ اش كيديروا هادو؟ ما عندهم حتى دور دابا. علاش؟ لان ما يمكنش يخدموا في السونس انفيرس. داكوغ. اذا شكون تيخدم لينا دابا؟ هما هاد لي ديود. داكوغ. ملي تكون هنا كيكون عندنا واحد طونسيون التيرناتيف. داكوغ. يعني الموتور حنا منين كنخدموا واحد الموتور كالاليمونتيو، داكوغ، ملي كنقطعوا عليه هاد لاليمونطاسيون اش كيوقع؟ هاد الموتور كيبقى كيدور، يعني كيتحول لواحد الجينيراتريس. هاد الجينيراتريس يعني كيعطينا الكورون. يعني ملي كيعطينا الكورون اش كيدير؟ ملي كيعطينا الكورون اش كيوقع؟ يعني هذا لي زانتيريبتور ستاتيك ما بقاوش خدامين لينا. شكون تيخدم لينا دابا؟ هاد لي تيت هما تيخدم اللي كيكونوا باسون. داكوغ. اذا
منين تيدوز الكورون في هذا السونس هذا يعني كيولي عندنا بحال الشكل بحال الريسمون، يعني كما كتلاحظوا هنا عندنا ستة لي ديود او لا، يعني كيخدم بحال الشكل رودريسمون تريفازي. يعني هاد الطونسيون التيرناتيف يعني هاد الجينيراتريس، يعني ملي كنقطعوا على ليموطاسيون هاد الموتور كيتحول جينيراتريس حيت باقي كيدور. اذا هنا كيتحول لينا لواحد الطونسيون اللي هو كونتينيو، ولكن هاد الطونسيون كونتينيو ما يمكنش ترجع لينا للريزون، ما يمكنش. يعني خصنا نشوفوا شي طريقه باش هذيك الانرجي نترونسفيروها لواحد لا فورم اخرى. يعني اش كيوقع؟ كيتحول لنا لا فورم اللي هو طونسيون كونتيني. الطونسيون كونتيني اولا هاد الانرجي اش كدير؟ كتديسيبا دون سيت ريزيستونس. يعني من بعد ما كيتحل هاد الترانزستور، يعني كديسيبا في هاد الترانزستور في هاد الريزيستونس، يعني كيتحول على شكل مفعول جول اولا ليفي دو جول. داكوغ؟ يعني عندنا هنا 3 بارتي: رودريسمون، سيركو انترميدير اللي كتكون منها بسوربور والفلتراج، وكذلك لونديلور. يعني هذا هو الفارياتور دو فيتاس ا موتور اولا موتور اسانكرون تري فازي. اذا كما قلنا هاد لونديلور مناش كيتكون مجموعه ديال لي زانتيريبتور اللي هو اي جي بي تي اولا لي زانتيريبتور ستاتيك اي جي بي تي، اولا نقدروا نستعملوا ان ترانزستور بيبولار، اولا نقدروا نستعملوا لي تيريستور. داكوغ؟ غومارك اشنا هو لي جي بي تي؟ لو جي بي تي اي كومبوزون، سي ان كومبوزون اللي هو الكترونيك et un circuit équivalent correspondant à un transistor bipolaire combiné à un transistor MOSFET. يعني الترانزستور جي بي تي في الداخل ديالو اش كنلقاو واحد ترانزستور موسفيت ملاصق مع واحد ترانزستور بيبولير. يعني كيتكون واحد ترانزستور بيبولير وواحد ترانزستور موسفيت permet une réponse de fréquence jusqu'à 20 kHz. يعني هذا الترانزستور جي بي تي كيقدر يخدم لينا حتى لاش حتى 20 الفريكونس اللي هو حتى لاش حتى 20 كيلو هرتز. يعني كنقدروا نخدموا به حتى الفريكونس، يعني كنقدروا نخدموا به في واحد الفريكونس اللي هو فيه 20 كيلو هرتز. اون بو سيبورتي ديال الكورون اللي هما كبار، يعني يقدر يمشي حتى ل 600 امبير. il existe des points او لا il existe des ponts onduleurs à 6 transistors. يعني في هذا اللونديلور اللي هو سميتو كيتكون من 6 لي ترانزستور يو جي بي تي. داكوغ؟ وهاد لي جي بي تي كنرمزوا ليه بهذا السامبول هذا. الترانزستور يو جي بي تي كنرمزوا ليه بهذا السامبول هذا. برانسيب دان لونديلور اوتونوم تريفازي. يعني غنشوفوا كيفاش تيخدم هذا اللونديلور، كيفاش الطريقه باش كيخدم هذا اللونديلور، ولا كيفاش الطريقه ديال الكوموند ديال هذا اللونديلور اللي هو اوتونوم. بطبيعه الحال لونطري ديالو لونديلور اوتونوم كيتكون من 6 ديال لي زانتيريبتور ستاتيك. عندنا لونطري طونسيون كونتيني كيخرج لنا طونسيون التيرناتيف، هو باش كناليمونتيو هذا الموتور اللي هو اسانكرون تري فازي. دونك عندنا هنا بوين ار بوين اس بوين تي هو البلاصه فين هنا فين الراكوردمون بين الموتور اي هذا لونديلور هذا. يعني عندنا هنايا ار و اس و تي. بوين ا و بوين بي يعني الطونسيون اللي كاين في هذا الطونسيون اوبرون ديال هذا الانتيريبتور 4 باغ اكزومبل. عندنا هنايا طونسيون غنسموه في ار بي. داكوغ؟ هذا غنسموه في اس بي، هذا في تي بي، هنا في ار تي، هنا في ار اس، وهنا هذا طونسيون في اس تي. داكوغ؟ هاد لي زانتيريبتور اللي هما 6 لي زانتيريبتور ستاتيك كنكومونديوهم دو سيت فاسون. يعني واحد البيريود يعني كنقسموه على 6 ياك. البيريود ملي كنقسموه على 6 يعني كاينه تي سور 6 2 تي سور 6 اللي هي تي سور 3 3 تي سور 6 اللي هي تي سور 2 وغادي. داكوغ؟ اذا هنا عندنا واحد الطابلو كما قلنا هاد البيريود قسمنا على واحد 6 ديال لي زانترفال اللي هما متساويين، وكل انترفال كتحكموا في هاد لي زانتيريبتور. يعني بعض لي زانتيريبتور غيكونوا فيرمي والاخرين غادي يكونوا اوفرت. يعني على حسب هاد الطابلو اللي عندنا هنا، واحد راه كتعني انتيريبتور فيرمي، زيرو كتعني انتيريبتور اوفرت. بحال مثلا من 0 حتى ل تي على 6 شكون تيكون عندنا فيرمي؟ هو الانتيريبتور 1 و 5 و 6. وغنشوفوا هاد دي طونسيون اللي غنعمروا هاد الطابلو هذا، يعني غنشوفوا هاد دي طونسيون كومبوزي. يعني هادو راه سوسون دي طونسيون كومبوزي، طونسيون كومبوزي وطونسيون بالفاز والفاز. داكوغ؟ اذا هنا غنشوفوا هاد الطونسيون في ار اس شحال غتساوي، في اس تي شحال غتساوي، في تي ار شحال غتساوي في هاد الانترفال من 0 حتى ل تي على 6. من 0 حتى ل تي على 6 شكون اللي غيكون مسدود هنايا؟ عندنا غيكون ال 1 l'intérrupteur 1 ou l'interrupteur 5 ou l'interrupteur 6. L'interrupteur 1, l'interrupteur 5 et l'interrupteur 6. يعني عندنا هنايا البلس وهنا الموان. غنبداو ب في ار اس.
داكوغ. هنا غنبداو في ار اس. هنا الار كونيكتي مع البلس و اس غتكون كونيكتي مع الموان، اذا غتكون كونيكتي مع الموان. اذا هاد في ار اس بغتساوي لينا في او، يعني هاد في ار اس بغتساوي في او. داكوغ. غنمشيو دابا للطونسيون، في اس تي في نفس الانترفال، يعني هادو راه باقيين مسدودين هنايا في هاد الانترفال هذا. في اس تي فين هي في اس تي؟ هنا هي هادي، يعني في اس تي غنشوفوا الطونسيون هذا اللي هو في اس تي، طونسيون كومبوزي في اس تي. غتكون اس كونيكتي مع الموان و تي غتكون كونيكتي مع البلس، يعني غيكون عندنا هنا الموان وهنا البلس. اذا في اس تي غتساوي ناقص في او، ناقص في او. غنمشيو نفس الانترفال، غنمشيو لطونسيون في تي ار. طونسيون في تي ار هنا قلبوا هادي ديروا في تي ار ياك، حيت هنا السهم كاين عند تي، يعني هاد الطونسيون غنسموه في تي ار ياك، نبدلو ليها السميه في تي ار. داكوغ. في تي ار هنايا غيكون هاد ار غتكون مرتبطه بالبلس و تي غتكون مرتبطه كذلك حتى هي بالبلس، ها هي مرتبطه بالبلس، يعني الديفيرونس دو بوتونسيال هنا زيرو، اذا هنا غيكون عندنا زيرو. نفس الطريقه دابا غادي نشوفوها ولكن في الانترفال الاخر. شنو هو هذاك الانترفال الاخر؟ من تي على 6 حتى ل تي على 3. من تي على 6 حتى ل تي على 3 شكون هما لي زانتيريتور غيكونوا فيرمي؟ كاين ال 1 و 2 و 6. ال 1 2 و 6. غنبداو في ار اس. ار غتكون كونيكتي ماش مع البلس، اس غتكون كونيكتي مع الموان، اذا غتكون عندنا في ار اس هي في او. غنمشيو لفي اس تي. فين هي الفي اس تي؟ هي هذه. اذا اس غتكون كونيكتي مع الموان و تي غتكون كونيكتي حتى هي مع الموان، يعني غيكون عندنا في اس تي غتساوي لنا زيرو، يعني موان بنفس البوتونسيال يعني زيرو. غنمشيو لفي تي ار. غنمشيو لفي تي ار هو هذا. في تي ار هو هذا. غيكون تي كونيكتي مع الموان والار كونيكتي مع البليس، اذا العكس ديال في او، يعني السهم عند الموان، اذا العكس ديال في او، اذا هي ناقص في او. اذا هنا ناقص في او، غيكون عندنا هنا ناقص في او. نفس الميثود وغنعمرو الطابلو، غنتبعو نفس الميثود يعني في لي زانتيرفال كاملين وغنعمرو هاد الطابلو. يعني في الاخر الى عمرنا هاد الطابلو هذا غيخرج لنا بحال هاد الشكل هذا. داكوغ. يعني هاد لي طونسيون كومبوزي في ار اس في اس تي اي في تي ار. دابا هنا عندنا هاد لي طونسيون هادو لي كومبوزي، عندنا كل انترفال شحال كيساوي هاد لي طونسيون هادو. يعني في الاخر غنشوفو بعدا اول حاجه غنرسمو بعدا هاد لي طونسيون، غنشوفو واش هاد طونسيون التيرناتيف ولا لا. يعني غنرسمو هاد لي طونسيون هادو في ار اس و في اس تي و في تي ار، وغنشوفو بطبيعه الحال هاد لي طونسيون واش هما طونسيون بطبيعه الحال التيرناتيف ولا لا. داكوغ. دابا غنرسمو طونسيون يو ار اس، راه نفس الشيء بالنسبه لي طونسيون اخرين. هنا غنشوفوا هاد لي طونسيون واش هما التيرناتيف ولا لا. من بعد غنحسبوا لي طونسيون يو ار اس موين الى طونسيون يو ار اس افيكاس، راه نفس الشيء بالنسبه لي طونسيون كومبوزي الاخرين يو اس تي و يو تي ار. داكوغ. اون دون في او ايتيغال 500 فولت. يعني اول حاجه غنرسموا بعدا يو ار اس من 0 حتى ل تي على 6، عندنا يو ار اس كتساوي في او. داكوغ. نشونجيو بعدا الكولور. عندنا من 0 حتى تي على 6 كتساوي في او. من تي على 6 حتى تي على 3 في او. من تي على 3 تي على 2 0. من تي على 2 حتى دو تي على 3 ناقص في او. من ناقص في او.
من 2 تي على 3 حتى 5 تي على 6 ناقص في او، ومن 5 على تي على 6 حتى ل تي شحال؟ زيرو. باردون نشوفو هاد بحال هاد الشكل زيرو. اذا غيخرج لنا الطونسيون بحال هاد الشكل هذا. بطبيعة الحال البيريود كيبقى يتعاود، يعني كما كتلاحظوا هنا عندنا طونسيون التيرناتيف. داكوغ. اذا حنا اش بغينا نديرو هنايا؟ بغينا نحسبوا لا في الاول لا فالور موين. بطبيعة الحال من 0 حتى تي على 6 ومن تي على 6 حتى تي على 3 عندنا طونسيون في او. هنا زيرو وهنا زيرو. عندنا من تي على 2 حتى 2 تي على 3 ومن 2 تي على 3 حتى 5 تي كتساوي ناقص في او. يعني داكشي اللي عندنا هنايا في البلوس عندنا العكس ديالو في الموان. داكوغ. هنا زيرو وهنا زيرو. اذا لا فالور موين في نظركم شحال غتساوي؟ لا فالور موين غتساوي لينا شحال؟ غتساوي زيرو. لا فالور موين غتساوي زيرو. الا حسبناها غتخرج لينا زيرو. علاش؟ لان داكشي اللي عندنا في البلوس راه هو اللي عندنا في الموان. داكوغ. غنمشيو لا فالور افيكاس اي ار اس، يعني هنا في ار اس موين. راه نفس الشيء. الا رسمنا هذا سميتو غنلقاو غير الفرق اللي غنلقاو في لي كور بالنسبه لي ار اس و اس تي. غنلقاو واحد مديكالي على الاخر ب 120 درجه. داكوغ. اذا رسمنا حنا لا كور ديال في ار اس راه نفس الشيء، نفس الميثود اللي بغينا نرسموا الاخرين، وكذلك نفس الميثود اللي نحسبوا لو في ار موين ولا فالور افيكاس. دابا غنمشيو للطونسيون يو ار اس افيكاس. يو ار اس افيكاس. عندنا واحد العلاقه العامه. اش كتقول هذيك العلاقه العامه؟ اش كتقول؟ كتساوي شناهي فالور في ار اس افيكاس؟ كتساوي غاسين ياك غاسين واحد على تي لانتيغرال من زيرو حتى ل تي يو دو تي اللي هي يو ار اس دو تي او كاري دي دو تي. هذه هي العلاقه العامه ديال لا فالور افيكاس. كنشوفوا هنا عندنا هنايا كيبان لينا هنا واحد هنا زيرو ياك زيرو. هنا زيرو بطبيعه الحال. الا قسمنا هاد لانتيغرال هذا يعني زيرو هنا هاد زيرو لا زيرو البارتي اللي فيها زيرو بطبيعه الحال الانتيغرال كيساوي زيرو. ولكن كاينين لي بارتي اللي هما عندنا فيهم في او وكاين لا بارتي اللي هما فيهم ناقص في او. يعني هنا من 0 حتى تي على 6 في او، من تي على 6 حتى تي على 3 في او، من تي على 2 حتى 2 تي على 3 ناقص في او، من 2 تي على 3 حتى 5 تي على 6 ناقص في او. بطبيعه الحال الاخرين زيرو كيمشيو. داكوغ. هنا كاين او كاري. كتشوفوا هنا او كاري. داكوغ. اذا هاد في هاد الا كان في هاد الانترفال هذا من تي على 2 حتى 5 تي على في او كاري ديالو راه هو نفسه هذا او كاري. داكوغ. اذا الا درنا واحد العدد اللي هو سالب او كاري غيخرج بحال عندنا هنا. يعني غنجمعوا لي فالور اللي هما بوزيتيف. يعني شحال من الانترفال عندنا فيه هنايا في او كاري؟ شحال من الانترفال عندنا فيه في او كاري؟ يعني نقدروا نحسبوا هذا الانتجرال مباشره بلا ما نبقاو نعوضوا هذا. يعني شحال من الانتجرال هنايا في او كاري؟ كاين ها واحد. شحال من الانترفال؟ ها واحد جوج 3 4. حيت ناقص في او كاري بتساوي في او كاري. حيت ناقص مع او كاري راه كيمشي كذلك. يعني واحد جوج 3 4. يعني اذا يو ار اس افيكاس كتساوي غاسين ديال واحد على تي فوا 4 ديال 4 المرات ديال لي زانتيغرال. يعني 4 المرات من 0 حتى تي على 6. حيت من 0 حتى تي على 6 عندنا في ياك. اذا 4 المرات حيت هنا 0 وهنا 0 مشاو. واحد جوج 3 4. يعني هادو هما اللي فيهم في او كاري. حيت هنا كان عندنا في او كاري. يعني راه بحال الموان بحال البلوس. داكوغ. اذا من 0 حتى تي على 6 تي على 6 ديال في او كاري او كاري. هنا عندنا في او كاري دي دو تي. داكوغ. اذا
نكمل هنا. اذا هنا عندنا في اس او لا في ار اس افيكاس كتساوي واحد على تي في او كونستونت غنخرجو من الانتيغرال ياك. في او كونستونت غنخرجو من الانتيغرال في او كاري في او كاري. الانتيغرال من 0 حتى تي على 6 نزيدو تي هي تي على 6 ناقص 0 اللي هي تي على 6 ناقص 0. تي على 6 ناقص 0 هي تي على 6. تي غتمشي مع تي. في او كاري غتمشي مع الغاسين ويخرج لينا في الاخر في 4. ياك كاين هنا فواحد فوار 4 نسينا واحد 4 هنايا ياك. في الاخر غيخرج لنا هي 4 كاينه 4 يعني في الاخر في تي غتمشي مع تي يعني في الاخر غيخرج لنا في او كاري غنخرجوها من الغاسين بغتولي في او هي في الاخر غيخرج لنا هي في او فوا غاسين 4 على 6. 4 على 6 اللي هي شحال؟ هي 2 على 3 الا اختزلنا بجوج 2 على 3 داكوغ. اذا خرج لينا في ار اس افيكاس هي في او فوا غاسين 2 على 3. الا درنا لابليكاسيون نيميريك في ار اس افيكاس في ار اس افيكاس كتساوي 500 حيت عندنا في او كتساوي 500 في جذر 2 على 3 جذر كلي ديال 2 على 3 اللي هي كتساوي 408 فولت. هذه هي في ار اس افيكاس 408 فولت كتساوي تقريبا هذيك 380 فولت ياك. يعني في ار اس طونسيون كومبوزي 380 فولت يعني حنا غالبا كنخدموا ب 380 فولت. علاش ما خرج لينا حنا 380 فولت؟ لان هاد 500 فولت كثيره شويه. كنا نقصنا شويه من هاد 500 فولت غنلقاو 380 فولت يعني بين الفاز والفاز يعني طونسيون اللي هو كومبوزي داكوغ.